Yellow solution of parabenzoquinone is produced. يتكون لي كريستال هي quinohydrin complex dark green، من اضيف لها excess يعطيني yellow parabenzoquinone is produced. واضح طلاب؟ بس هذا ال test بفد. ال bromine water ما نشتغله بالمختبر. Phenols are generally highly reactive toward electrophilic reagent and are readily brominated by bromine. ال phenols ليش محب لل electrophile؟ لأنه به مزدوج إلكتروني بالموقع ortho وبالموقع para، negative charge من الرنين ال resonance، فيعطيني ويا ال electrophile tribromo phenol، وبالموقع ortho وبالموقع para. طريقة العمل موجودة بس احنا ما نشتغله بالمختبر. اذا phenols are generally high reactive toward electrophilic reagent and are readily brominated by bromine water. الفينول والبروم dissolve a suspend about 0.05 gram of the compound in 2 ml of diluted hydrochloric acid and add bromine water dropwise until the bromine color remains. A white precipitate of bromophenol may form. Solid bromophenol derivatives can be used for the confirmation of the structure of the phenol. Ethylene test. طلاب هذا ال test نشتغله بالمختبر، ايش راح نحصل عليه؟ نحصل على ال fluorescence. الفينولات yield phthalene، تنتج لي ال phthalein which give special color in alkaline solution when reacting with phthalic anhydride and a little amount of concentrated sulfuric acid. An example is the case of the resorcinol. ال phthalic anhydride ويا الريسورسينول اللي هو الفينول يعطيني ال fluorescence، يكون لونه green. ال fluorescence بالبداية يكون red، بعدين تحول إلى green، أخضر، أخضر مشع. شنو سبب ال fluorescence؟ Because of the linkage ال O، هاي ال O المرتبطة هنا آصرة مزدوجة، O آصرة مزدوجة، هي تسبب لي ال fluorescence. Is because of the oxygen linkage between the two phenolic in basic medium بالوسط القاعد. طريقة العمل: in a dry test tube put about 0.1 gram of the compound and an equal amount of phthalic anhydride or phthalic acid. ال phthalic anhydride وال phthalic acid mix well and add 1-2 drop of concentrated sulfuric acid. نخلط الفينول ويا ال phthalic anhydride او phthalic acid بكميات متساوية، بعدين نضيف 1-2 drop concentrated sulfuric acid H2SO4، بعدين نسخن heat on direct flame for 1 minute until the crystal of the mixture melt تنصهر. Then cool the test tube and add excess of 10% sodium hydroxide solution. حتى يظهر اللون نضيف sodium hydroxide solution وتنتج لي هاي الألوان. ال beta naphthol very pale green يعطيني لون green، الفينول يعطيني pink. الفينول من نسوي بالمعادلة جزيئة من الفينول يعطيني مركب اسمه ال phenolphthalein، وكل واحد من هذا بمعادلة. الفينول ويا ال phthalic anhydride كل واحد معادلة. بالنسبة لل beta naphthol يعطيني very pale green أخضر، الفينول يعطيني pink، ال orthocresol يعطيني violet بالأخير، metacresol يعطيني blue to pink، هم pink مثل الفينول، الريسورسينول يعطيني green، pale red color with the green fluorescence. الهيدروكينون يعطيني iodine color. هذا ما نشتغله بالمختبر طلاب، انتم مو تشتغلون، هذا ما نشتغله، نشتغل بس اخر واحد هو ساعة اشرح لكم. ال Reimer-Tiemann reaction، the treatment of phenol with chloroform and aqueous sodium hydroxide. ال phenol ويا ال chloroform و aqueous sodium hydroxide solution introduce an aldehyde group into the aromatic ring at the ortho and para position. Ortho hydroxybenzaldehyde 20% ال by-product. Ortho، العفو، para hydroxybenzaldehyde by-product 20%. Ortho hydroxybenzaldehyde اللي هو salicylaldehyde main product 80%. شنو السبب؟ شنو السبب ال main product 80%؟ بالموقع ortho هو من الرنين وال resonance، الكثافة الإلكترونية تتركز بالموقع ortho وبالموقع para. فشو نقول؟ Electron rich in ortho position and التفاعل reaction between sodium and ال chloroform result an electrophilic reagent اللي هو ال aldehyde is more electrophile. ال main product يكون 80% هو ال ortho hydroxybenzaldehyde، ال salicylaldehyde. اذا electron rich in ortho position هو اللي يسبب لي ال 80% main product. طريقة العمل هو نشتغل ferric chloride ونشتغل هذا ال test هو آخر شيء. To about 0.2 gram of the phenol, add 1 ml of 30% NaOH solution and 1 ml chloroform. نضيف 1 مل 30% NaOH and 1 ml chloroform. Heat on water bath and observe the color of the aqueous lye. الألوان هي الأنون. إذا عندك فينول يعطيني أول واحد اللون سجله، وهنا لون هو yellow or no color ما ينطي. ال orthocresol deep orange، ال resorcinol red color with a little fluorescence، وال hydroquinone deep brown، ال beta naphthol deep blue. بال aqueous layer تنفصل طبقتين، الطبقة المائية تكون الملونة، ومن نذوب هاي المركبات هي ال chloroform وال phenol وال NaOH ونسوي تسخين لمدة دقيقة، تنفصل لك طبقة ملونة هي aqueous layer، يكون لونها yellow or no color بالنسبة لل phenol، orthocresol يكون deep orange، ال resorcinol red color with a little fluorescence أحمر، ال hydroquinone deep brown، ال beta naphthol deep blue، يكون واضحة بال beta naphthol deep blue إذا turn to green، ال meta-cresol pale orange، ال para-cresol yellow. أعطيك النون، يحصل بال FeCl3 مثلا violet، هنا أنا أحصل yellow، شو يكون عندي؟ فينول. أحصل violet بالأول واحد، وثاني واحد resorcinol أحصل red، شو، العفو، أحصل هنا red وهناك violet، شو عندي؟ ريسورسينول. ما حصل لون بأول واحد وحصل هنا aqueous layer تكون deep blue that turn to green، أسجل ال beta naphthol. واضح يعني طلاب؟ أكو واحد عنده سؤال؟ حجار. شنو السؤال؟ شنو السؤال؟ السؤال؟ نعم. أنا هسه أشرح لك إياه ال ortho ليش هسه. نعم، عندي هنا من أني بالفينولات هذا الهيدروكسيل يوجه للحلقة بالموقع ortho وبالموقع para، المزدوج الإلكتروني يدخل رنين. ال donating group بال hydroxyl، المزدوج الإلكتروني بالهيدروكسيل يوجه على الحلقة، يدخل على الحلقة يعطيني بالموقع ortho وبالموقع para كثافة إلكترونية، إلكترون كثافة إلكترونية بالموقع ortho وبالموقع para. واضح؟ فشو يقولون بالإنجليزي هذا؟ يترجمون يقولون electron rich in ortho and para position and أنت عندك شنو التفاعل؟ Electrophiles، more electrophile. يعني أنا ايش راح ينتج لي من أفاعل الكلوروفورم ويا ال sodium hydroxide؟ يعطيني كاشف هو هذا اللي راح يدخل على الحلقة is more electrophile، يعني محب للإلكترونات، وأنا عندي electron rich بالموقع ortho. وهذا محب للالكترونات، فرأسا ال yield مالتي يكون 80%. هذا بعيد عن ال para position، بعيد. فهنا رأسا مثل واحد يلقي غرفة وكلها تطب بهاي الغرفة، فارغة وبها فلوس، رأسا كلها تاخذ الفلوس وتطب بهاي الغرفة. واضح يعني؟ اكو واحد بعد عنده سؤال؟ نعم، ما اسمع. ها، بعد اكو واحد؟ بس الحضور ناخذه هسه بال classroom ادزه. بعد منو عنده سؤال؟ اي، ال phthalic anhydride بس بالامتحان هذا. اكو واحد عنده سؤال عليه؟ ال phthalein test بس فهم، بس الشغل FeCl3 اول واحد هسه اطلعه، مو هذا. هذا FeCl3 راح نشتغله، يعطيني الوان colored complex بسبب ال enol group. اكو واحد عنده عليه سؤال؟ ferric chloride و Reimer Tiemann، بس هذاك يعطيني aqueous layer ملونه، وهذا هو نذوبه بالماء ويعطيني لون. سجل الالوان، ايش طلع لك بال ferric chloride وايش طلع لك بال Reimer Tiemann. تسجل لي هنا لون وهنا لون وتعطيني الناتج عليه درجة. والامتحانات تكون الكتروني، ادز لكم اختيارات وتجاوبون عليها. اكو واحد عنده سؤال بعد؟ السلام عليكم دكتورة. نعم. دكتورة. اي، ferric chloride test، واخر واحد هو Reimer Tiemann test. بعد اكو واحد عنده سؤال؟ من هسه طبوا بالمحاضرة واضحة، هي ثلاث testات نشتغل، بس اول واحد يعني هاي الالوان مالته بسيط، ال phenol، ال metacresol، ال resorcinol violet. نعم. ال test الاخير Reimer Tiemann. نعم، هسه هذا ال test الاخير ايش بيه؟ Reimer Tiemann reaction. اي، شنو؟ ما دا افتهم، ما دا السؤال. سؤال؟ نعم، سؤال عيده، ما دا افتهم. نعم. يا para، يا para، هاي اسماء عيني. انت جديد. الفينولات اعطيك الانون، وحده من هاي، اما phenol، orthocresol، resorcinol، hydroquinone. كل واحد قصدك structure مالته غير. هسه ال para cresol ما عندي اوضح لك، هو CH3OH بالموقع ortho. باوع، ال para orthocresol CH3 بالموقع ortho، ال metacresol CH3 بالموقع meta، ال paracresol CH3 بالموقع para. واضح؟ هذا ال cresol ما عندي انا بالمختبر، ما اعطيك اياه. الريسورسينول شفت ال structure مالته واضح، هذا بال beta naphthol. هذا ال structure مال الريسورسينول، هذا structure ال resorcinol. عندك الهيدروكوينون يكون ال OH بالموقع para، واضح؟ بالموقع ايش عندنا؟ ال phenol وال resorcinol وال catechol بالموقع ortho، ال hydroxyl بالموقع ortho catechol، هنا resorcinol بالموقع meta، وبالموقع para ال hydroquinone. هي هاي اسماء الفينولات، واضح طلاب؟ وال beta naphthol هي حلقتين بنزين، وبالموقع بيتا هو الفين. لازم تحفظون ال structureات. اكو واحد عنده سؤال بعد؟ يلا سألوا، وبعد عندنا وقت. السلام عليكم دكتورة. السلام والله عليكم. ما اظن اكو تسجيل، ما يتسجل عندي. ما ادري ليش دا اسال بيها وما اعرف ما يطلع لي عندي تسجيل بال Google Meet، يعني بالبرنامج ما يطلع عندي تسجيل. عذروني، يعني ما دا اعرف، دا اسال بيها وما. ها هي يعني هسه بس الحضور اسوي اياه بال class، راح ادز لكم اياه بال class. هسه ننهي. دكتورة، بس ممكن؟ نعم. دكتورة، احنا محاضرتنا اليوم تبدي ب8:30، واحنا جينا ب8:30 لقيناك واصلة يمكن ال slide السادس، فهاي بالبداية كل شيء ما افتهمت بعدها. ايه دكتورة، ممكن تعيديها بلا زحمة؟ هذا ال PowerPoint هسه شنو اللي اعيد لك اياه؟ دكتورة، هو من ال slide الأول، لأن أنا ما دخلت من يعني هي محاضرتنا ب8:30. من ال slide الأول، هسه أعيد من ال slide الأول. أنت مشكلتك؟ ايه دكتورة، من ال slide الأول. هسه ال slide الأول عندك أسماء الفينولات. ال ferric chloride هو test ال phenol react with ferric chloride to give colored compound. شنو السبب؟ ال presence of enol group. عندي الفينول يتفاعل ويا ال ferric chloride يعطيني مركبات ملونة. شنو السبب؟ هو ال enol group. هاي ال enol باي الآصرة المزدوجة القريبة من الهيدروكسيل، هذا كله يسموه enol group. ويا ال FeCl3 يعطيني colored complex. هذا هو المعادلة، تحفظوها، يعطيك هذا المعقد. واضح عيني؟ هاي الألوان قدامك، هاي الألوان. هذا المركب هو هيدروكوينون، بس عنده بإشكال. ايش راح يتكون لي؟ مركب هو quinohydrin complex، يكون dark green، بعدين ما نضيف له excess FeCl3 يتكون yellow solution of para-benzoquinone. هذا كله ال test الاول. واضح؟ نعم دكتورة. هذا ما مطالبة به، تفاعل تعويض ما مطالبة به، هذا بس تفتهميه. يعطيني fluorescence من جزيئتين من الريسورسينول ويا ال phthalic anhydride يعطيني fluorescence. إذا فينول عندي غير معادلة، غير شكل، كل فينول إلى معادلة، تراجعونها بالملازم وتسووا لي كل واحد معادلته شكل. ال phenolphthalein، بالنسبة للفينول جزيئتين فينول ويا ال phthalic anhydride يعطيني phenolphthalein. هنا يعطيني شنو؟ fluorescence، هو بالريسورسينول. طريقة العمل قدامك واضحة، ما اكو عندك اشكال. عدت اخر واحد كلش عدته، اخر واحد عندك بيه اشكال؟ شرح بس سريع. ها هي كلها واضحة. هذا شرح اسوي شيء سريع. نعم دكتورة. عندي الفينول، ها هي خلاص. لا دكتورة سريع، ادزلكم الحضور سريع، بس سريع. نعم دكتورة. ال treatment of phenol with chloroform، الفينول من ويا الكلوروفورم بوجود ال sodium hydroxide solution introduce an aldehyde group بالموقع ortho يكون نسبتها 80%، بالموقع para 20%. الفينولات ويا الكلوروفورم بوجود قاعدة قوية هي sodium hydroxide solution يعطيني ortho hydroxy benzaldehyde اسمه sessaldehyde. يعني هذا الالديهايد بالموقع ortho وال aldehyde بالموقع para، هذا نسبته ايش قد؟ 80%، بسبب الكثافة الإلكترونية هنا تكون عالية، وهذا الالديهايد هو small electrophile، electrophile قوي. اكو واحد عنده سؤال بعد؟ ها منو عنده سؤال؟ واضحة هسه؟ دكتورة. شنو؟ دكتورة، بس الجداول اللي بيها المركب وال color مالته كلهن حفظ؟ اي حفظ، بس يعني مو كلش، مو حفظ هي، بس انت تقارنين بيها بالمختبر، مو يطلع لك هذا اللون بهذا التفاعل بهذا ال test، وهذا اللون بهذا ال test. واضح؟ واضح دكتورة، شكرا. هسه بس ادز لكم بال class الحضور، مو هنا. دكتورة، المعادلات حفظ؟ موجود بال class، موجود بال class، دازت لكم اياه طلاب بال class، دازته. هسه بس دكتورة، المعادلات؟ ايه. حفظ المعادلات؟ معادلات، ايه، حفظ المعادلات، حفظ. Okay، شكرا. ها هي، عفوا، وين؟ اي، كل المعادلات طلاب حفظ. عفوا، وين طلع لي برنامج؟ هي.